السلام عليكم حبايبي احلى كباتن، يا رب دايما تكونوا بخير زي ما وعدتكم وقلت لكم وانا بنزل الفيديو اللي اتكلمت فيه عن شركة كريم. بتكلم دلوقتي عن المفاجأة الحلوة اللي ان شاء الله هتفرحنا كلنا عن شركة وير اب. شركة وير اب بدأت بالفعل زي ما وعدتنا ان هم نازلين قريب، وبالفعل بدأوا الحملة الدعائية بتاعتهم، وبدأت في القاهرة وإن شاء الله قريب جدا هتبدأ في اسكندرية. وبإذن الله بإذن الله كمان 4 أو 5 أيام بالكتير انتظروا مني مفاجأة من العيار الثقيل أوي أوي أوي. هنزل لكم بخبر هيزلزل اسكندرية كلها وهيفرح كباتن أوبر وكريم. وإن شاء الله بإذن الله أنا بدأت أثق في شركة وير اب، خصوصا بعد نزولهم بالاعلانات اللي بدأت تكون موجودة في شوارع القاهرة. وكده الشركة بدأت تصرف فعلا على ارض الواقع. وفي نفس الوقت الكباتن اللي سجلوا في الابليكيشن بتاع وير اب وكان لسه ما تمتش الموافقة، تمت الموافقة بالفعل زي ما انتوا شايفينها دلوقتي. وانا عن نفسي اتوافق برضو على الاكونت، وكل الكباتن اللي سجلت بنسبة 90% تمت الموافقة على ورقهم. اللي ما توافق لهمش في عندهم ثغرات صغيرة بيحاولوا يصلحوها في الورق، التصوير مش حلو وفي فلاش في الصورة، رخصة منتهية اترفعت، الصورة مش مقبولة. كل ده عادي، الكابتن بيرفعه من اول وجديد وهيتقبل على الابليكيشن. بس انا الهدف من الفيديو ده اللي انا بقوله لكم ان طالما شركة وير اب بدأت تنزل اعلانات في القاهرة وهتبدأ تنزل اعلانات في اسكندرية، معنى كده ان الشركة دي نازلة مش بتهزر، نازلة عندها مصداقية، نازلة عايزة تشتغل، نازلة عايزة تكسب الكباتن قبل العملاء. لسه لغاية دلوقتي ما عملوش اي حاجة للعميل، عشان هما وعدونا ان الكابتن اهم من اي حاجة في شركة وير اب، وان الكابتن هو رقم واحد اللي هينجح الشركة واللي هم بيعتمدوا عليه الاعتماد الكلي في نجاح شركة وير اب. فبإذن الله بإذن الله 4 أو 5 أيام زي ما قلت لكم، يعني في أواخر الأسبوع الجاي إن شاء الله اللي هو يبدأ من بكرة السبت، إن شاء الله هتنتظروا أو هتشوفوا معايا مفاجأة هتفرحنا كلنا. انتظروني في كل جديد وكل مفيد بجيبه لكم من كل المصادر الموثوق منها. معاكم اخوكم كابتن محمود السوري. ان شاء الله باذن الله ربنا هيفرجها علينا. ونسيت اقول لكم كل سنه وانتم طيبين بمناسبه النصف من شهر شعبان، ربنا يبارك لنا في شهر شعبان. وكل سنه وانتم طيبين لاقتراب شهر رمضان، ربنا يبلغنا رمضان. حبايبي احلى كباتن، كان معاكم اخوكم كابتن محمود السوري. السلام عليكم.